وتبارك الله على العزوه. الله يبارك فيك خويا، الله يحفظك. العزوه الطوليد. الله يحفظك. اش كاين تما العزوه؟ خويا، عندنا طلاب الثاني ديال الروح. كتسبق فيه؟ كتجيني وغادي تصبغ ان شاء الله. OK، ياك كتطلع للفوق باغي نطيح ها؟ الله صور مع راسك. سكال هانتوما الخوت ديال العزوه. عندنا خويا المعلم. طولي. مبارك هو ال pilote ديالنا. اه السي معلم، هاني مهني، حنا جايين عندك اسيدي، كلشي مزيان. الله يبارك. ورحب بالناس وقول لهم مرحبا بكم مع السي مبارك، مرحبا بكم الزمامره، اللي بغى شي حاجة داك الشيء حقه وطريقه. انا سيدي يا الخوت، الخدمة ديال السي مبارك هذه. مرحبا. انا سيدي، اللي بغى شي حاجة مرحبا، يجي عند الزمامره. انا كما كتشوفوا هنايا هاد la cabine الخوت، ان شاء الله غادي نضاد la cabine، ياك السي مبارك؟ اه. انا سيدي، انا الخوت كما كتشوفوا هنا ال carrosserie، ها la cabine الخوت، هي مريقله على حقها وطريقه. انا سيدي، بغى شي حاجة مرحبا. انا الخوت، خدمة نقيه، داك الشيء مريقل على حقه وطريقه. انا يلا السي مبارك، النمرة ديالك باش تواصلوا معك الناس. 06 73 56 47 47. معلم الخوت، ها انتم اللي بغاة مرحبا، النمرة ديالو كاينه هنايا، يتواصل معاه راه ينضي ليه ال plan. انا الخوت كما كتشوفوا معنا هنا، مرحبا. انا الخوت، العزو معلق الفوق الخوت. دابا كاين جوج دراري هما هنا، قول لهم. خوت، دابا عند السي طارق طولي، كما كتشوفوا معنا هاد la cabine، اللهم بارك، راه نضاها، ياك السي طارق؟ مرحبا خويا، مرحبا. انا الخوت كما كتشوفوا معنا داكشي ناضي على حقه طريقه fini مغيز، اللي بغى شي حاجة مرحبا الخوت، هذا هو طارق. الله يطول عمرك، مرحبا. مرحبا بالخوت. تحياتي للناس. انا الخوت كما كتشوفوا معنا هنا داكشي على حقه وطريقه. انا عاوتاني الخوت من الفوق داكشي غادي. La cabine contraire la mise. كي دايرة؟ La cabine contraire la mise. انا الخوت، la cabine contraire la mise كما كتشوفوا معنا هنا. هذه كانت مضروبة وتعاودت. تريقلت. ريقلت. انا الخوت. طريقه كانت مضروبة من قدام. انا الخوت كما كتشوفوا كاع معنا. داكشي d'origine، الفراش كلشي، ها الفراش. اييه، مرحبا مرحبا. فراش من الداخل. انا الخوت، فراشه كما كتشوفوا معنا هنا، الشي راه مريقل لحقه وطريقه. مرحبا بالسي طارق. بارك الله فيك. رحب بالناس، قول لهم شو عندك هي في مرحبا البلاصة بكم. في كاين. زمامرة حي السلام، طريقه ثامنه. مرحبا خويا طارق، ما كاين حتى شي مشكل. النمرة السي طارق؟ مرحبا، 06 28 46 18 92، مرحبا بالجميع. مرحبا اخي طارق، يلا الخوت. الله انا يطول عمرك. انا الخوت، شوفوا ماري وصلوا. انا الخوت، انا الخوت كما كتشوفوا هنايا داكشي على حقه وطريقه، داكشي ناضي. انا الخوت، pièces ديالها كما كتشوفوا معنا راه مصبوغ ناضي تا هو fini، هادشي اللي كاين كما كتشوفوا معنا هنا. انا داكشي مريقل الخوت كما كتشوفوا معنا. تبارك الله السي عزوه. الله يحفظك خويا رشيد. هاني مهند. بخير. اش كاين تما خويا العزوه؟ خويا، عندنا هنا ال finition، صباغه، soudure، المهم داكشي، اي حاجة تخص الطولي كاين عندنا هنا خويا. مع العزوه. مرحبا. انا الخوت. carrosserie ولا كابين جوج. اي حاجة تصايبه حتى حاجة. هذاك الشيء فينا على حقه وطريقه، الصباغه ما كتجرح ما والو. ماشي حاجة ديال الدار، شي حاجة ديال la maison، حاجة ديال المهم كاميو ولا داك الشيء كيطلع مريقل. داكشي مريقل وكل على بفلوسو، يتعاون مع السيد. هاكاك دابا كل واحد كيفاش الخدمة ديالو. كله كيف. بغى ال qualité مزيانه تصايب لي qualité مزيانه. غا شوية راه فهم على هذاك الشيء على قد فلوس ديالو، وما دابا هذيك كلمة زوينة قلتيها. نعم. خويا في راسك المهم تحية خاصة العزوه، يلا السي العزوه يلا. وتبارك الله المعلم مبارك. انا الخوت، معلم مبارك اش كيدير دابا؟ ما كاينه ال finition هو كما كتشوفوا معنا هنايا، داك الشيء اوتوماتيك، داك الشيء مريقل. انا الخوت مراد pare-chocs، بغى شي حاجة مرحبا ومعنا. داكشي راه حقو طريقو. انا الخوت تبارك الله المعلم خالد. انا الخوت انا الخوت عند مراد بنونة.